ما نديرش فيا هكا، شنو درت لك انا؟ شنو علاش دير فيا بحال هكا؟ علاش لا يمكن ابنيسي قدام على رسول الله الى جاي الى جا سيدنا محمد الله مع الجاي العالي. وي والله يكمل بخير، وهذه هي التزويجه اللي كنت باغا، داكشي اللي قلت لك هو اللي كان. نبي المسيح شو مالك دير فيا هادشي؟ كيفاش درت لك انا؟ شنو تسواني مع الجيران ومع العائله؟ واش فرحتي يا غداره؟ واش فرحتي يا غداره؟ كنت ديرك صاحبتي واختي وطعنيني من ورا ظهري ياك دي الصحبه يا غداره؟ فرحتي دير لك السباب كنت كنت عارف هادشي كامل. ما غاديش نسمح لك الله يخليك اختي ديرو في الشوك اختي هي في سعدي حوايج الراعي سعدي عمرني حرام عليك حرام عليك كلام بلا هذا شو داكشي اللي قلنا لك خلاص ما درتوش انا راه ماشي خاطري حليم انا ما كرهتش حليم اخوك اللي ضيع البنت بقيتك يا عز الناس فقدت الحب والطيبة وانا من لي في هالدنيا سواك انطالت الغيبة انا من لي. حليمة حليمة بنيتي حلي عليا وانا عارفة شنو طريبك. ما بغا نشوف حتى واحد، بغا نبقى بوحدي. الله يرضي عليك بنيتي راني شطنت عليك. ما تخافيش انا مزيان. اويلا بنيتي علاش بغا نبقى راسي عافاك؟ ما بقيتش بغا نشوف حتى واحد، ما بقيتش بغا نخرج. حليمة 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 بنيتي علاش مسوسة عليك؟ انا علاش الشيطان بنيتي؟ ولي قولي عندي والله مش طراجي ما بنيتي راني تشطنت عليك. واش ربع ايام ما كليتيش بنيتي؟ بغيت ناكل انا بغا نموت بغا نموت. سيدي بعد على السادة لا هو حلي بنيتي حلي الله عليك ويلي على بنيتي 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 مسكينة وصافي بنيتي انت مالو كيعوو ويلي نعيش الشيطان ويلي لا خلقو هو يخلق غيرو. سيري بنيتي سيري على الشيطان مالو مالكي واخا زوينة واخا صغيرة تبارك الله ما شاء الله مالكي ألف واحد يتمناك. سيري بنيتي تسخر ليا برك حداك راني توحشتك ويلي بنيتي ربع أيام كون كان زوينة كاع ما يخليك عنقي مهمتك عنقي عنقي الله يرضي على بنيتي دابا صافي راني كبتي تشوات عليك صافي بنيتي دابا تنسي دابا تجيبي حسن منا كون غير ما تهنيش تبارك الله تزيد ضرب عرفش بقيمته ويلي راه كتبان عليا كي علاش خاطر انا خايبه واش انا خايبه دابا يدم راه هذيك اختو هذيك الشارفه تاع اختو هذيك البايره هذيك دايرها فيها عدوزه ودايره فيها لوسه ما نسمحش لها هي اللي وقفات لينا في طريقنا كان كيبغيني وكنبغيه هي السبب في هادشي كامل كل ما دخلت هي كون رحنا دابا مجوزين وفرحانين. صافي بنيتي ديري بحال حتى حاجه ما كانت بداي حياتك من الاول هذيك الشيء هذيك العقروشه تاع اختو دايره فيها العدوزه دابا تشوفي حتى هي وخا الراجل دايره دابا تسالي على التعبئه مابقاتش كتهمني لا هي لا غيرها. انا صافي انا كرهت هاد العيشه هادي حياتي ولات ظلام لا ما كيهمني والو. الكلمه الاولى قلتيها بنيتي زوينه قلتي مابقاش كنفكر فيه ولكن بنيتي حياتك قدامك مالكي بس عندي لا حياه لا والو علاش تدمراش على قبلو ويلي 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 الناس راه طلعت هاد الحياه كلها كون غير ناس... ما تهنيتش بقيت حامله نعيش بقيت حامله نشوف حتى واحد ولا نهضر مع شي واحد ولا نخرج صافي سمع سمع الناس طلقوهم بولادهم وبداو صفحه جديده طلقوهم بربعه خمسه والحياه عاد زيانت ليهم دوك راه تزوجوا وطلقوا ما انا راه خلاني مشاو خلاني بالراس راه خليك عبد سعد واحد اخر ان شاء الله دابا تشوف دابا تشوف حتى شي واحد انايا ولي بنيتي هاد الهضره ما تقوليش نوض نطيب بنيتي شي حاجه خليني بوحدي بقيت باغا والو طيب. بغيت ناكل لا ما بغيتش خليني راسي ما رضي عليك شي حاجه ما ملكتش عليك خليني بوحدي بقيت باغا بقيت لا بغا نهضر لا والو
ويلي على بنيتي كضيع عليا ويلي وكاع عاود نخرج نضرب عاد ويره في المدينه. ما بغيتش نخرج، ما بغيتش نشوف بنادم، ما بغيتش نشوف الزنقه. انت راه غنض نطيب شي حاجه حياتي ما طيب لي والو، انا راه قلبي طاب. نطيب لبنتي شي حاجه بلاش كتراني هادشي علاش كان واعدك انا ما عمرني غادي نخليك وغندير المستحيل على قبلك، انت راك عارفاني انا راه ما نقدرش نعيش بلاك. كنتمنى يجي شي نهار ولا شي حاجه. صافي دابا ضحكي ضحكي خلينا نكملوا هذا النهار بخير. صافي شريف شنو كدمع مالك؟ لا عيني كيضروني. فين كنتي بين بيت البارح؟ عطيت من برشا مع الخدمه. ما فالك؟ ما رشقاش ليا وصافي، قلت من الاحسن نكمل هذاك البريك اللي كان عندي غادي نجي للدار. واش مالك واش باكي؟ ما باكي ما والو اختي. واش كنت ما باكي ما والو. واش مصدوم؟ ما مصدوم والو اختي، ما كتعامل معايا بحال ما هكا. واش انا كنت نبيل كتجي بحال هكا؟ صافي اختي وفاء، انا نسيت الماضي ونسيت كلشي، رانا عارفك شمن الموضوع كتجبدي ليا دابا. صافي انا نسيت كلشي. لا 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 ما بنتيش ليا ناسي، ولا ما نسيتيش غنسيك فيه انا وبزز منك. لا اختي انا ما ناسي كلشي باين عليك. نسيتي ما دوزتي عليا ملي كنتي صغير، ونسيتي شكون كبرك وشكون اللي رباك وشكون اللي سهر عليك الليالي وديتك السبيطار ودخلتك للمدرسة. دابا وليتي متبع عليا دريه ما تسواش. شو وفاء انت راه فوق راسي، انت راه في مقام ديال الوالد الله يرحمه، ومعمرني هزت فيك العين. والحاجه اللي قلتيها هي اللي كاينه، راه عارف هادشي كله، ضربتي عليا تماره وعارف هادشي. وعلاش كضرني في خاطري بهاد التصرفات ديالي؟ علاش كتبكي على وحده؟ ياك انا جوج بلالات البنات. ما كنبكيش اختي، انا نعاني انا وانت تبقاي مرتاحه وتبقاي ديما بخير. حيت داكشي اللي دوزتي عليا ماشي ساهل. اش غنقول لك انا بلا، انا حرت معاك والله الا لا حرت هذا لا. صافي سمحي لي اختي وفاء، دابا من اليوم ما عمرك تبقاي تشوفيني بحال ما هاك. سيدي هضري مع هذا نيت مالو؟ شوفي تي مالو دخلت راسي في كلشي هادشي يا لطيف. مالك تستي نابل مقلق؟ كاين شي باس؟ مالي والو، شفتي اللي لابسه حوايج الزنقه فين كنتي؟ وانت فين كنتي البارح؟ على الصباح ما لقيتكش. شوفاه من اليوم ما تبقاش تسول فيا ما نبقى نسول فيك. تبات في الدار غنبات في الدار، ما تباتش في الدار ما غنباتش في الدار. غنديرو التعادل الثنائي. انا دابا معاك دابا ما بقيتش كتحتارميني، ما بقيتش كديري والو. ايوا انت تحتارمني باش نحتارمك انا؟ وجمع راسك. علاش النهار الاول عيش من نقول لك مونا راه ما غاديش نتفاهم انا وياك، مونا راه كنبغي واحد الدريه. علاش ما بغيتيش تفهمي راسك مونا؟ ايوا انا تنبغيك. تبغيني؟ ايه. غادي تعاني؟ نعاني. غتعيشي في المعاناه ديال بصح؟ ماشي مشكل. نولف. عادي؟ عادي. انا راه غادي نولي نتريني. غنولي فما ندور نضرب. يا سيدي راجل، انا بغيتك تضربني، انا بغيتك تبزل لي عينيا، واش كاين شي مرة تقول لك بحال هكاك؟ انا عاجبني الحال. صبر عليا واحد شويه، انا غنجي عندك للصالون. ايه. غنبدل حوايجي. اها. نلبس حوايج لونطريمون غنجي عندك، سيري للصالون. صافي راجل. يلا بسلامة. حنا غنشوف. باغي الزواج؟ لا دروات سكيفلي
الكوش. يلا نوض الكوش هز بي الكود. يلا عود تغول مكع متى تسكت ثلاثة خلاص 8 تقولي دريفة ولا عمرها دار خرج منها سكت شوية بركة من الكذوب قالك عا هي حط عليها الكذوب انا عاقبك كل شي كدير فيه تخيب صورتي معاه باش تمشي عند حليم والله لا كانت ليك شين على الشيطان اختي وراك نقول لك هادشي كنكذب عليك انا يا رشيد ما في كافي اليوم اي تقتبك تقتبك تسولنا تجيون سولة ما نحنا اش خاسرين راه كاع الناس في الكافي اليوم داروا فينا الشوه وكيضحكوا علينا وكتغوت وقالت لك لا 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 ما بقيتش باغي اختك لا لا هادشي ما تقولوش نهار الاول قالت لي هذاك الشيء اللي كاين قالت لي واخا كاين مرحبا انا كاينه انا هادي انا استنى تجيني نسولها جيني نيت خاصها تدخل بودينا جيني ثاني تخون مزيوده وما كنتش في راسي واش هاد الهضره اللي قال بصح لا كذب عليك بصح هضري معايا مقوده كنهضر معاك مقوده شوفي هذيك السيطره ديالك خليها عندك انتيا هاي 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 شارمي تخيب قدامك هادي المعظمة اللي درنا فيك خير وهادي البقرة إلا كنت معظمة تراك بقرة وبحليبها وبزاف عليك ولا البرهوشات اللي ولات كتشحن عليا في فمها انتي كبرت البرهوشات شوفي غنقولك جوج كلمات حيدي يدك شو ولاتي كتجاجي معايا بالهضرة إوا قد تسترقد القب لا لا ولا قد تسترقد القب نيت سري أنا اللي جايباك ومكبرة بيك ومسكناك معايا دابا ولاتي كتهز عليا شوفي احترميني وزدي صوتك قبل ما نوريك شي حاجه اللي ما عرفتش نوريك زيد زيد نيك عليا فمك يا خاصه يا شيطان لعبابه انا ونوضي بحالاتك وسيري من هاد الشي ساعه سيري من هاد الشي ساعه سيري من هاد الشي ساعه سيري من هاد الشي ساعه الله يتبعك البلا صافي هادشي اللي بغيتي خانزه اخرى دابا اختي هانتي اختي سير بصي مني تنتهي بعد مني الساعه ولا
الله يخلي سوالي ما يسواش زعيد. انت اختي دابا اللي غتمشي بحال هكا غنمشي واحد حليمه ياك. واش انت مريض ثاني حليمه؟ سبعد مني اخويا بعد مني خليني عفر وينتي بعد مني بقيت باغا تا وحده تجي لدار بعد مني. دابا انت تلت ليا وحده ما خدمتش فيها مش مع المراه. خلاتني كلي نترعد بنت الحرام خلاتني كلي نترعد تهز عليا صوتها انا. دابا تبردي وليت جلسي ونهضروا مع ماما حليمه ونهضروا معاها. الله يا رب. الله يحفظك اختي الله يحفظك. سبعد مني قلب ساعه بخر الله يرحم لك الوالدين. تفو على زهر عندي كيداير يا لطيف. مالك كي بنوسي خرجتي شويه جيتي ما تخلعسيني. تبارك الله على بنتي هذه بنتي اللي بغيتها تخرج وتبدل الجو تبدل التسريحه ديال شعرها وتبدل زو تعكر. مالكي سيدي دخلي بعد زيدي اجي هنا اجي هنا اختي اجي هنا اجي هنا. تخرجت سميت الهواك حسيت براسي ارتحيت شويه قلت انا نبدل الجو في حالي في حال الناس غدا بزاف تخنقت. علاش بنيتي؟ ما خرجتش. علاش بنيتي مالكي ثاني؟ تلاقيت مع هذاك عاوتاني هو مرتو دبر راسو. دابا تشوف اش غيوقع ليهم دابا نيتك تخرج فيهم عبي كبير. ولكن صافي من اليوم ما بقاش ندافي غنعيش حياتي وغنشوف المستقبل ديالي ما بقاش انا باني احلامي ديالي على واحد مشى هذه هي بنتي قص فراسي. اش بغيتي تشوفي كوني انيقه وكوني صايبه شعرك وكوني لابسه ودوزي بالحده تعفري مالكي تحضري راسك هو اللي دابا تشوفي دابا تشوفي دابا يندم. صافي انا من هاد اللحظه هذيك صافي غنساه هذيك قصوره مسخليتها وحده دابا تخرج فيها دابا تخرج فيها دابا الخبر اللي غتخلص غتخلص. الله يبارك بليتي شويه شويه الحمد لله تي صايبتي لي بيش اي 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 جعلي بالزينه شويه خويا عويناتك اللي زوينين يا ماما تاتي زوينه صافي خليك ليا وطول ليا في عمرك لا يخطك عليا ازبط شتي انا بركه عليا انت من اللي عندي انت هذيك هي الدنيا وما فيها الله يخليك ازبط عندي اما الراجل اللي مشى لا ليه ردوا راه الوالد مع ولاده ما عقلوش عليهم ونساو داك الشيء اللي كاين نوضي بنيتي نوضي بدلي حوايجك ونوضي واخا الله يسهل عليها ويجيب لها الله شوف الحلال اللي ينسيها كاع المشاكل. يتخلى عليا بلاش ما نعيش ولا تانية في غيابه حسيت مه بالحب وقلب بغاه ورتاح لقلبه. يتخلى عليا بلاش ما نعيش ولا تانية في غيابه حسيت مه بالحب وقلب بغاه ورتاح لقلبه نسان خويا نبيل نعش الشيطان واش اختي راه هو بنادم واش انا جيت حتى عندكم هنايا وانا زعما انا غير خو العروسه زعما راه نتوما اللي خاصكم تجيو عندنا وخاصكم تطلبوا السلام. اختك غلطت تزادت معايا في الهضره وما كنتش ناويه في هذا الشيء كاع يخرج من تحت راسها وانا كندوي معاها كلمه جوج ولا تقول لي ولد اختو غادي انا وياها الكافي ولا دير لي الشوا كاع الدراري تما مدين ضحك مال مال عيب لا ربيتو انا وكبرتهم ربي علي الكبد اكثر من ولدي ولا تعايروا بيها. اسمعيني اختي انا عارفها على عارف سنة طويل ولاني راه نعرف الشيطان نتوما ونقصوا شويه ولابد لابد ضروري خصهم يتصالحوا راه راجل ومراته ضروري النقاش بيناتهم شادتك عليه دات اي اي حنا راه غنصالحوه ماشي ما غنصالحوهمش ولكن تحترمو تحترمني الله يعود لك على الاحترام ضربي على حسابك حتى بلاتي اختي فين غتصالحوهم ما لا تبكي عليه جبك يا تسيطاتوا لينا باش دير لنا شي مهما مصايفطه مهما مصايفطه راه باقا باغا راجلها وباقا باغا الدار فين تكون معاك بقيت باغي اختي وفاء انا صافي هذيك الدريه بيني وبين المحاكم اخويا عبد الغفور باش نبقاو مزيانين. شوف انا اللي مشيت خطبتها لك نهار الاول هضر معايا انا دار داكشي اللي بغات اللي بغيت انا بالحق مرحبا ما بغاتش الله يعاونني وعاونها ابلاتي ابلاتي قال لك هي اللي الهضره معاها الهضره معايا انا الراجل انا اللي نهار الاول اللي مجوج بها هو خدها راني اللي كاتب عليها قال لك هي دوي معايا انا ضروري دوي معايا انا ما بقيتش باغي عندو جيت من الاخر اختي انا راه غتمشي معايا تخطبي نمشي نخطبو حليمه ما بقيتش باغي تجي شنو قلت هذا الفيلم كله داير على قبل هذيك المسخوطه وفاء اختي درت لك خاطرك ومشيت تزوجت بهاد الدريه ولكن ملي جبتها للدار راك شفتي شنو دارت لينا انا باغي نتبع قلبي نمشي عند ديك الدريه اللي بغيت وغتخطبيها ليا وغادي نجيبها وديك الساعه غادي نعيش انا وبها بخير. تبع قلبك باغي تبع قلبك اختي باغي نتبع قلبي ايوا نوضه ولد امي انتي
ونوضو بعد مني وعطيني شي ساعة ورانا بارية منك ما تخويا ما نختك رانا ساخطة على الدنيا وآخرة لا مشي شي عدها وفاء أختي من الأخر أنا عيش من صبر أنا شحال من مرة درت لك خاطر كل سمع هاد الكلام هذا وعارفك تعذبش عليا وضربش عليا تمارات خيرك ما نساش ولكن أختي وفاء درت لك خاطرك ومشيت طحت في الهوية دابا أنا بغيت الدرية اللي كنبغي واش غادي تمشي معايا أختي يلاه يا معايا نمشي نخطبها ما كنتيش غادي تمشي معايا أنا غادي نخطبها راه هذيك من سابع المستحيلات تمشي عندها ونخطبها أختي وفاء أنا راه غادي نطلب منك السماح وراه غادي نمشي عند ديك الدرية ما نقدرش نسمح فيها أش كيقول خوك السلام عليكم فوالا طريق وشوف دابا هاد التشري كان ناقصه اللي عطاني الله ودابا اش ندير اش عنده ما يقول هذاك راه ولا يدخل ويخرج في الهضره سير ان شاء الله عشيه راه غادي يجي عندك وغادي يجيب المراه ويجيبها للدار شتي هذيك حليمه راه واخا تنطابق الصنم على الارض الا كانت ليه مراه وهذه هي الهضره والله العظيم الا بقيتش كنوحلو مع العيالات ولينا الرجال كنوحلو مع العيالات ولات عندهم كلمه والرجال لا ترى باقي صغير وما عندوش العقل يسحب راسو وما عرف فين وصل ويصل قوطه كيبدل تشو عليا ولا تابع بحال مسطي اكون هاني شادي عمرها تقول لي انا تصير دبايا ان شاء الله في العشيه راه غادي يجيب اكون هاني كون هاني هضره معايا انا سير كون هاني كون خير ان شاء الله يلا يطلع يعاون صحينا لا برصنا كل شيء لا الدنيا هانية لا كان شي حاجه عيط عليا انا اختي انا اللي غنأدبها غاوصيها تجمع راسها كوني هاني لطيف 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 والدريش خرج منه ولكن والله لا كانت لي عبية ولا بيه رجعت شباك مسعود ابني انا دابا ما ندير عندي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله شكرا دير خالتي لاباس عليك انا داك الراس نقول سير عطيني اتساع خالتي انا ما خالتكش انا عارف راسي درت غلط ولكن انا جيت نصلح هذا الغلط هذا راه جيت ناوي طلب يد حليمة الزوج جيتيني مع الطل اليوم عرس حليمة اش كتخربق يا خالتي اسحب راسك عندي اللي غتعرس خالتي انا راني اختي وخليتها في الدار وقاومتها وقلت لها باغي ديك الدريه باش نتزوج بها وانت كتقولي لي دابا الهضره هذيك كتكذب عليا بحال هكا فاش انت في حياتك وما صدقاش ديك المراه وهربتي على بنتي ودخلتيها في اكتئاب ودخلتيها في مشاكل ودابا ملي بغات تعاود حياتها جاي باغي تنكد عليها سمعيني اخاتي اش غادي نقول لك انا ما عمرني بغيت هذيك اللي تزوجت بها وكنت معاها في المعاناه وديما كنجبد لها حليمه وزيدوا الحليمه ما عمرها غادي تنساني وحليمه نساتك حليمه عرسها الليله ماشي هذا هو النهار ديال المجيان انتي اخاتي كنطلبك خليني غير نشوفها والله ما نديرش صداع ولا مشاكل ندخل غير نشوفها في البرزه دخل تشوفها في البرزه اه نهار هذا طلع خويا ما يشوفوا عويناتك ان شاء الله عقلتي النهار اللي درتي نبيل اه نبيل ايوا كي جاك السي نبيل هذا المشهد هذا جاي كيدير هذا جاي كيدير صافي خليني بغيتو يشوف عويناتو كي جاك هذا المشهد حسن من المشهد ديالك اللي خليتينا تابعين كانوا بنتي كالكلبات وخليتي بنتي مكسائبه وخليتي بنتي هي ويلي وهي شاده الفراش ها ما كتشوف حتى حد واليوم اللي تعرسها ملي جات باش تجوج جيتي وجه النحس عند الليله خالتي انا راه عانيت انا راه دارت مع خشي وقاومت باش نجي نتزوج بهادي شغلك هذا هادي ما طلعاتش مرا هاد المراه هادي ما طلعاش مرا طلعت خدامه شادر ما طراش ليك هضر ما طراش ليك لا تهضر معاها هي عاد ماشي عندك انت مريضه بركي صافي حليمه شوف سيتي كلشي وليتي من الوقت اللي كنتي معايا انا كنتي مع هذا فيها وحامله منه يا حسن اسمع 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 انا ما صدقتش راه معايا انا هذيك راه ما طراش ليك هضر ما طراش ليك بعد مني سير انت ما ديرش معاك هادشي ويلي ويلي شنو درتي انا بيلي شنو درتي اليوم زدت عليك المشاكل اش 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 سير غتصوي وتا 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 كبر وجهك وتا وتا لا ماما عطينا شي ساعه بعد منها شي بنتك مالك اخويا ما بغيتيش تفاك معانا بنتك انا كنت فيها غير كنت
باغي نتزوج بها وكنت ما غادي ندير المستحيل على قبلها، ولكن ملي ماك ما درتيش ملي حملاش من واحد اخر خلاتني صافي غير نسيني حليمه. ما عمرك غتبقاي تشوف هاد الوجه هذا خويا، بعد منا غادي نخوي هاد المدينه ونخوي البلاد. يلا على قبلك نمشي. يلا بعد منا عطينا تيساه سمحي لي على هادشي كامل. غادي ديما كتهرب، بغيت تكون ولو مره تكون راجل في حياتك وتجي تكون قد المسؤوليه سكتي يا ماما. صافي شتي هاد الولد اللي حامله منه راه ولدك انت ماشي ولده هو، هو ماشي بزاف باش عرفتو. صافي عرفتيها حليمه. سمحي لي حليمه، حليمه مالك كل بالنسبه لهذه الحاله مين حنا ديما مشحفنا حاجه ما عمرني غادي نتفق عليها. فسي راسك وكرفسي هذه الموج موج ما عمرني غادي نسمح فيها. هذا حالي ما كلش اللي درت على قبل حالي ما راه ماشي الخاطر. راك شفتي اختي انا كتكتب بزز عليا شحال من حاجه. انا راه كنت باليك حالي ما كنت كندير المستحيل على قبلك، وانا ملي شفت الكرش صافي ما قديتش نصبر كنت كنسحبك واش حاجه. هذا ولدك انت ودابا خويا هذيك اختك ثاني غتقول لنا حق اختي ولا شنو؟ انا ما بقيتش غادي نعرف لاختي لا والو. دابا الراجل هرب. انا صافي ما بقى كيبان لي حتى شي واحد، كتبان لي غير هي قدام. حليم انا كنطلب منك الزواج قدام الا كنتي موافق. حليم كنطلب منك الزواج الا كنتي موافق. صافي انا كنبغي وبغيت نمشي. يلا غنهضروا غنهضروا شوف حياتكم كي دايره. بغا اختي راه حامله مني، راه حامله مني وشحال وهي صابره وكانت غادي تزوج وكنت ما عمرني غادي نبقى نشوفها. عافاك اختي لما واقع لي على الزواج هذا، وانا راه لما تزوجت بها راه غادي ندير شي حاجه في راسي. قبلي راه خويا راه ولد امي وبويا راه صافي عفوا عليك. خبز والماء معك يكفيني، حبك انت هو نار الشمس، لا بغاك الليل لا بغا زوان.